لا تتفاجئون اذا شفتوا بعدين بالايام اللي جاية مقدمين البرامج، تمام، او الزلم لابسين هيك. اي والله لا تتفاجئون. انطيني بس لا تشغل الفيديو، انطيني. وينك؟ اي لا تتفاجئون اذا شفت مقدم برنامج لابس حجاب عادي، لا تتفاجئ، تمام؟ لانه انا ما تفاجئت من شفت عرض ازياء بالبصرة، تمام؟ نشوفه انا وياكم. لك عيني ذولا مش شلون فاهمين؟ ما دافتهم يعني شنو. انطوني بالله، انطوني خلي يشوفون الناس مصيبتنا. ايش بيه هذا؟ عوفه لابس مسطال هاي ضايجه. طبعا الملابس راح تكون. تعال واقف بشرفك. هاي شنو؟ طالعين انا ويا الشاب. ليش هيجي بابا؟ ليش متحجب؟ لك ليش متحجب؟ ليش؟ ها؟ ليش متحجب؟ لكم عيني انت شو تريد؟ بس هسه شو اقول له؟ شغله شو اقول له هذا؟ اختيارنا اكيد واختيار المنظم. الهدف من هذا العرض حتى ننشر التوعية من الملابس ونفس الوقت يا توعيه. اي تعال يا توعيه، ارجع لي عليه صورته. يا توعيه، شو تريد تنشر الحجاب بين الزلم؟ لك يا توعيه تريد تحجبنا؟ ايش دا تحسون؟ مو راح اشق هدومي؟ ايش دا تحسون؟ يا توعيه شو تريد تنشر؟ ما دا افتهم انا لو افتهم ايش يريد ينشر؟ يعني شنو سالفة الحجاب؟ يعني من اوقات نطلع محجبين؟ هذا طبعا العرض الازياء صار بالبصرة. تحياتي لكل اهل البصرة الزلم الابطال. هاي البصرة اللي كل المحافظات وقعت بيد الامريكان الا البصرة، ظلت تقاتل 21 يوم وما قدروا عليها الامريكان. تاليها يجينا واحد يقول لي اريد انشر التوعية الحجاب. استغفر الله.